माशाल्लाह कितना प्यारा मंजर है ना। ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونكبره تكبيرا ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فيا أيها الناس إن لكم معالم فلتهوا إلى معالمكم وإن لكم نهاية فلتهوا إلى نهايتكم فإن العبد الذين بين مخافتين بين أجل قد قضى لا يظلم الله قادر وبين أجل قد بقي لا يظلم الله قادر فليتزوج العبد المسلم من نفسه بنفسه ومن حياته لموته ومن شبابه لكبره ومن دنيا والآخرة ألا إن الدنيا خلقت لكم وإنكم خلقتم للآخرة فوالذي نفسي بيده ما بعد الموت من مستعتب ولا بعد الدنيا دار ولا بعد الدنيا دار إلا الجنة والنار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقال ربكم ادعوني أستجيب لكم